اكيد احنا ديما جمهور ونمشيو، الجمهور ديما معنا وهو المساند الرسمي نتاعنا واللي يعطينا معنا الحافز باش نقدموا مباراة باهيه ولا compétition باهيه ان شاء الله. مستوري، عندنا شوات va marquer، الاغنية قاعدة تدور. مستوري، شنو تويتيه؟ طلع لنا حاجة توا هكا باش يتعلمها الجمهور. لا اخويا، الجمهور يعرف شو يقول. مستوري va marquer تمشي ولا تقعد شوات؟ لا لا، شوات تقعد شوات. bonne chance، يعطيك الصحه. الله يخليك. اكيد مستعدين ماتش غدوه ان شاء الله، وكملنا الاستعدادات على احسن وجه باش يكون عندنا match très important غدوه، وان شاء الله ما يرضينا كان victoire ان شاء الله. دور الهجوم غدا تكون مهم جدا. اكيد، bien sûr. حازم، يظهر لي ماتش البرازيل قعد البوت تاعك، الناس كنت تفكر فيك توا، نتمناوك تعاود منهم برشا، وهذا مش كلامي انا، كلام الشعب التونسي الكل. ان شاء الله الواحد يبني عليه الماتش هذاك، وال groupe الكل déjà حاطينه الماتش هذاك repère، خاطر عملنا ماتش مزيان، وان شاء الله نبنيو عليه، وان شاء الله نقدموا ان شاء الله في ال Coupe d'Afrique عملنا حاجة باهيه. في 3 5 2 ولا 4؟ والله وين ما يلقاني ال coach انا موجود. حازم، شو تحكيوا بعضكم اللاعبيه انتم قبل مباراة غدوه؟ احنا لاعبيه حاسين بالمسؤولية وحاسين بال compétition اللي جايين عليها. ان شاء الله جايين باش نفرحوا شعبنا، ان شاء الله نفرحوا التوانسة الكل ان شاء الله. حازم، من 2016 تقريبا، من 2016 تقريبا ما ربحناش المباراة الاولى. المنتخب التونسي تولي معناتها برشا بكينا برشا باش نربحوا المباراة الاولى. دي مباراة مهمة جدا غدوه باش تكون ان شاء الله. يظل عارفين الحكاية هذه ولا؟ اكيد، احنا برشا حاجات تبدلت، هي ديما تشوف معنا كره قدم كل عام تتبدل فيها برشا حاجات، تبدل فيهم جوارات، وان شاء الله الماتش الاولاني حاطين كل في كل ان شاء الله. تفرجت في الفريق الهولندي يا حازم، تعرفوا les points forts تاعو، points faibles؟ اي اكيد. صار visionnage. اكيد، bien sûr. الجمهور التونسي يستنى منكم برشا. ان شاء الله غدوه ان شاء الله باش نفرحوهم الجمهور نتاعنا والبلاد الكل ان شاء الله، واكيد ما تكمل الفرحة كان بهم هم. حازم، برشا في ال Coupe arabe، اكيد باش تعاود في ال Coupe d'Afrique. ان شاء الله اكيد. حازم، guichet fermé غدوه pratiquement، جماهير المنتخب الكل باش يكونوا حاضرين، pratiquement terrain الكل معبي الجمهور التونسي ان شاء الله.